عسلامة، مرحبا بكم في لمسات ضحضوحة. رجعت لكم بعد غيبة طويلة، الله غالب عندي التزاماتي في الخدمة ومع عائلتي. ان شاء الله رمضانكم مبروك، ربي يحييكم لمثاله وينعاد عليكم بالخير والصحة، ربي يعينكم على صيامه وقيامه. رجعت لكم بوصفة الروز الجربي. كما قاعدين تشوفوا استعملت كبدة وكلاوي والرية والفازات هذوكم، يعني اللحم والحاجات هذوكم، زاد عين الدوارة متاع اللوش. صمتهم انا قبل بنهارات، عملتهم نص تياب وقصيتهم وحضرتهم باش نربح الوقت، باش نستحقوا زاد الخضرة كما قاعدين نشوفوا. زيت وروز والفاحات bien sûr، والطماطم، باش نستعمل طماطم سيكا. الخضرة كما قاعدين نشوفوا فما سفناريا، معدنوس وسبناخ، حمص، هذاك معدنوس وسبناخ مقصوصين جويدين، بصل قصو كيما تحب انتي خشين ولا جويد، déjà الخضرة كل من بعد باش تذوب وحدها، وبطاطا. نبداو نحط الخضرة على اللحم اللي عندنا. الروز الجربي من أبن الأكلات اللي أنا نحبهم على الآخر، على خاطرها أكلة صحية ومتوازنة وفيها كل شيء، فيها الخضرة، فيها البروتينات اللي هي اللحم، فيها النشويات اللي هي الروز. وما تشدش برشا وقت، يعني تحطه في المقفول يفور على روحه في عقله، وتنجم تقضي أي حاجة أخرى أنت تحب عليها. الخضرة كما قلت لكم تحب تقصوها جويدة وإلا خشينة، الخضرة في ساعة تطيب وتذوب في ساعة. يسميوه الجربي، والله ما عنديش المعلومة est-ce que هو الجربي بالحق ولا من ولاية أخرى، من مفيد المعلومة اللي هو اسمه روز جربي. الفاحات متاعنا عملت نعناع شايح، مغرفة تابل، مغرفة طماطم، شوية كركم، مغرفتين فلفل مرحي، ومغرفتين هروس اللي هو الفلفل الشايح مهروش. الطماطم بعد عندنا ميزاننا وقت نبداو نخلطو، إذا كان حسيت لازم باش نزيد طماطم تو نزيد. والروز عندي زوز أنواع من الروز خلطتهم مع بعضهم. وكما نشوفوا الشقالة متاعنا صغيرة ما ترفعليش، هذاك علاش مش نبدل الشقالة باش نجم نخلط في عقلي. بدلنا الشقالة كما قاعدين تشوفوا، خاطر أوسع نجم نخلط فيه براحتي. الراديو بالطبيعة هذاك ديما بجنبي. كيس الزيت يا جماعة، أنا استعملت كيس زيت زيتونة، أنت تنجم تستعمل أي زيت نباتي أنت تحب عليه، وإلا زيت زيتونة، وإلا تخلط شطر زيت زيتونة وشطر زيت نباتي. بالنسبة باش نخلط بيدي باش تدخل بالكدا بالكدا الفاحات في بعضها. لبست الجون، باش نقول يا ربي نخلطو مليح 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 الخليط متاعنا باش تدخل الفاحات في بعضها بالكدا. هنا كما قاعدين تشوفوا استحقيت للطماطم، donc زدت مغرفة. عينك ميزانك الحاسيلو في الحمورية، تحبها تجيك حمرة برشا، تحبها تجيك معدلة. طماطم سيكام الحق ما فيهاش القروصية، ما فيها حتى شيء، وتعجبني انا واحدة من الناس ديما نستعملوها كان هي. في الكمية اللي انا استعملتها حطيت مغرفتين طماطم. وريحة النعناع يا جماعة ما نحكي لكمش كيفاش فايحة النعناع، راهو يفوح ويبنن، سواء تستعملوا معناها في العصبان، سواء تستعملوا في هكايا روز جربي تبدا عملته بالبقري ولا بالعلوش، بنة على بنة. نخلطوا بالكدا بالكدا يا جماعة كما قاعدين تشوفوا باش الفاحات يدخلوا في بعضهم بالكدا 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 وياخذ حقه بالكدا. حطيت المقفول فيه شوية ماء، حطيته على الغاز يغلي، خذيت الكسكاس هاكا قاعدة نحط فيه في الروز نتاعنا، مانيش قاعدة نحط بشوية على خاطر مانيش باش نحط الكمية الكل. رمضان ومانيش باش ناكلو معناها هذاك الكل. باش نحط شطر الكمية، وشطر الكمية الاخرى نعمل بها حاجة اخرى نقول لكم عليها المرة الجاية. حاجة اخرى زاده باش تقولوا لي شبيك ما حطيتش الملح. الملح ما نسيتوش، انا في دارنا نطيب بلاش ملح على خاطر فما شكون عنده tension، فما شكون، donc نطيب بلاش ملح، ومن بعد اللي يحب الملح يحط قدامه الملاحة ويزيد كيما يحب هو. وننصحكم نقصوا من الملح والسكر قد ما تنجموا. حطينا الكسكاس فوق المقفول، وكيما قاعدين تشوفوا وقت اللي يبدا يفور نخلطه كل مرة بشوية بشوية، نقلبه هكاكا باش يطيب الكل وياخذ حقه الكل في التياب. نغطيوه ونخليوه يطيب في عقل عقله ساعة ساعة هكا، تفقدوا وقلبوا وما يشدش الوقت، حكاية ساعة max يبدا حاضر، على خاطر العلوش اللي عنا صغير ماهوش علوش كبير يعني. لهنا بعد ساعة من زمان طاب الروز بتاعنا هكا كيما تشوفوا فيه جاي كعبة كعبة. اللون بتاعه هكا ليه ناقص طماطم وليه مطمطم، ريحته تفحفح واصلة لآخر النهج. لهنا نحطه في صحن التقديم بتاعنا، وللتقديم قليت معاها جرينات فلفل. وهذه كانت دبارتنا لليوم وكانت الوصفة، ان شاء الله تجربوها، ان شاء الله تعجبكم، ونتقابلوا في وصفة جديدة.